السلام عليكم اخوتي، صحة فطوركم. Bon يا خاوتي، شوف، تحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. شوف، اليوم درس في الكهرباء، كهرباء السيارات. Bon، جاتنا la Maroc هذه ب un claim، وش هو؟ L'ampoule marche arrière ne marche pas، l'ampoule تاع marche arrière ما تمشيش، plus les capteurs marche arrière ما يمشيوش. تبعنا la continuité. Bon، la lampe هذه عندها un moins châssis، عندها un moins châssis، ها هو كي le voilà، le moins châssis مع les lampes هادو كاع، و le plus contact يجيها le mano de marche arrière، يجي direct le plus تاعها، يجي direct. وين يروح؟ يروح لنا la fiche هذه اللي داخل هنا، fiche هاي داخل couleur rouge، ها انا نشوفو فيها، ها هيك. تبعنا la continuité، تبع ها ربنا وجينا من تحت، voilà هاي voilà ال mano test على برا، هذا ال mano test على برا. Voilà les câbles تاعنا، هاي la continuité تاعنا وين لقيناهم مقطعين، لقيناها مقطعة هنا وهنا، هاي وين راهي مقطعة، مقطعة لنا هنا ثاني. Voilà، تبعنا يعني défaut تاع ampoule plus capteur ما يمشيوش، ما يخدموش مع بعضهم، هبلتنا بيتين معاها الليل. نتبعو نروحو التقطيعة، تما le plus يجي منا، le plus ها هو كي يجي منا، يروح يجينا من compartiment moteur، برك نشوف compartiment moteur، ها هو le plus منين يجي، يجي من la fiche grise هذه، يجي منها، ها la fiche grise هذه يجي منها، يجي من la batterie. Bon، كي يدير contact يجيك le plus منها، يستنى l'ordre، تعطيها l'ordre بال mano تشعل l'ampoule. نديرو une petite démonstration، دير contact، دير contact تاعك، voici le mano marche arrière، ها هاكم تسمعوا في les capteurs، وهاي l'ampoule، voilà، ها شعل طفي. هذا هو le principe تاع mano marche arrière، هذه هي. اذا دركا بعد ما لقينا الخردة هذه، la lampe نردو حوايجها، la fiche منا نقفلو لها حوايجها، مريقنا باذن الله ان شاء الله. بس défaut تاع تكسار الراس، خيوط كامل مقطعين، تبعنا الخيوط، درك نعاودو نردوها ان شاء الله، نريقلوها. والسلام عليكم وصحة سحوركم. اذا اخوتي، هاي السيارة بعد ال finition contact. Bon، نقدروا نكونفيرميو هنا برك، marche arrière capteur يخدم، voyant marche arrière يخدم. OK، نوضو السيارة. Voilà le aide assist هذا تاع les capteurs راهو يشعل، و اللمبة تاع marche arrière راهي تمشي. Voilà détecter les objets normal. Bon، عنده ما عندوش caméra de recul. رانا خارجين من الكراج. OK، مريقلة ان شاء الله. À bientôt، السلام عليكم.